هل كلنا بنشوف الأحداث بنفس الطريقة؟ هل كلنا لما بيتحط قدامنا صور عقولنا بتترجمها بنفس الأفكار اللي الآخرين بيفكروا فيها؟ هو ده اللي احنا هنحكي فيه. قدام حضراتكم دلوقتي صورة، يا ترى انت شايفها ازاي؟ لما حطيت الصورة دي قدام كتير من الشباب، كان بعض الشباب بيقول لي دي شجرة خريف، شجرة موجودة في فصل الخريف. ناس تانية راحت قالت لا، دي شجرة عيلة، والجد والجدة مؤسسين العيلة دي هم اللي موجودين من تحت، وبقية الناس أولادهم هم اللي فوق. ناس تالتة بصت وقالت لا، دي عبارة عن وشوش، 4 وشوش. في ناس شافوا 6 وشوش، في ناس شافوا 10 وشوش. رغم ان الصورة واحدة، لكن كل حد فينا ترجمها بصورة مختلفة. ليه؟ لأنه مش بس الحدث هو المؤثر في أفكارنا، لكن كمان في مؤثرات كتيرة قوي بتأثر في أفكارنا. هتكلم مع حضراتكم في المحاضرة دي عن الأفكار وطرق التفكير. نفسي كل حد فيكم وهو بيسمعني من فضلك لو ماسك ورقة وقلم اكتب كده أفكار كنت مصدقها قوي، ومع الوقت والتجارب اكتشفت انها غلط. ممكن تبقى كنت مصدق مثلا في وقت من الاوقات انك ما بتعرفش تتكلم، واكتشفت مع مرور الوقت انك متحدث لبق. او كنت مصدق في وقت من الاوقات انك شكلك مش حلو، لكن اكتشفت مع اراء الناس ومع عنين الناس ومع اشادة الناس انه لا، شكلك جميل ومقبول، وهكذا. في افكار كتيرة بتبقى جوانا، وبنبدأ نتصرف ونلبس ونتحرك بناء عليها، ولكن نكتشف فيما بعد انها ما كانتش مظبوطة، انها ما كانتش صحيحة. الكتاب المقدس بيقول لنا في رومية 12 وعدد 2: ولا تشكلوا هذا الدهر، بل تغيروا عن شكلكم. بإيه بقى؟ بتجديد أذهانكم. تجديد الذهن. جويس ماير كاتبه كتاب اسمه معركة الذهن. الحقيقة المعركة الحقيقية للحياة بالكامل، في تصرفاتنا وفي حياتنا وفي طموحنا وأهدافنا، حتى في علاقاتنا. المعركة كلها بتدور في الذهن، الأفكار. وهو ده موضوع المحاضرة بتاعتنا. في أحداث كتير قوي بتحصل. هل الأحداث بتقف عند الحدث فقط، ولا بينتج عنها حاجات تانية؟ يعني مثلا لو اتخانقت مع صديق ليا، مشاعري هتبقى ايه؟ ممكن تبقى حزن شديد، صدمة، انا مصدوم في صديقي ده، احساس بالفشل انه علاقاتي بتنهار مثلا. دي تبقى المشاعر. لكن زي ما كنا بنتكلم في محاضرة تانية عن المشاعر، انه المشاعر ما بتبقاش كده لوحدها، ما بتقفش في النص وخلاص، لكن بينتج عنها أفكار. فأفكاري بتروح لحتة تانية، اللي هي أنا مش هينفع صادق حد تاني، ما فيش حد بيتصاحب، الناس كلها بينفع أنها تخون وتضرب في الظهر، الناس كلها ما فهمش حد وفي وأمين للنهاية، وهكذا. الحدث نتج عنه مشاعر، والمشاعر نتج عنها أفكار، وهذه الأفكار ممكن تقود حياتي وتقود تصرفاتي فيما بعد. فممكن أقرر مع الحدث بتاع خناقة صديق إن أنا ما صادقش حد تاني، وتيجي تسأل الشخص ده أنت ليه مالكش أصدقاء؟ يقولك لا، عشان أنا صادقت مرة واحد وفشلت في العلاقة دي، لقيته مش كويس. أو مثلا تسأل حد أنت ليه مش مرتبط؟ يقولك علشان أنا كان ليا علاقة حب، علاقة ارتباط، والعلاقة دي فشلت. طب وبناء عليه حصل إيه؟ مشاعري اتحركت ناحية انه ما فيش حد ينفع يكون انا برتبط بيه تاني. افكاري قالت انه لا، خلاص الموضوع انتهى، انت جربت وفشلت، واي تجربة تانية هتفشل، وهكذا. فالافكار عنصر مهم جدا ومحرك للحياة بالكامل. زي ما المشاعر عنصر محرك للحياة، الافكار عنصر محرك للحياة. الخلط بين المشاعر والافكار بيخلينا نعمل ايه؟ في اوقات كتيره قوي نكبت مشاعرنا ونقول لا، احنا نتحرك بافكار بس، فكرنا هو اللي يقودنا، فهو اللي يمشينا، هو اللي يخلينا ناخد قرارات او لا.
او لو خلطنا بين الافكار والمشاعر برضو ممكن ده ينتج عنه استجابة لافكار خاطئة، فالافكار الخاطئة هي اللي بتبقى بتقودنا وبنمشي وراها، وبنلاقي علاقاتنا وتصرفاتنا وحياتنا كلها رايحة في حتة مش مظبوطة ومش صحيحة، وحتة الحياة فيها بتتدهور. ليه؟ لأن أنا مشيت ورا أفكار خاطئة. النظام الفكري للإنسان بيتكون من 3 حاجات. أول حاجة اسمها الأفكار التلقائية، ودي هنحكي عنها. تاني حاجة اسمها طرق التفكير، أنا بفكر إزاي أصلا، ترجمتي للأمور ماشية إزاي. تالت حاجة اسمها المعتقدات المحورية، ودي اللي مش هنتكلم عنها في المحاضرة دي، لكن هنتكلم في أول حاجة الأفكار التلقائية. في حاجة اسمها أفكار تلقائية، وفي حاجة تانية اسمها أفكار مقصودة. الصورة اللي قدام حضراتكم لو بصينا فيها ممكن ناس كتيرة قوي تلاحظ حاجات غريبة، كور طالعة وكور نازلة، واحد بيلعب جيم، حد بيتحرك يمين، حد بيتحرك شمال، حد بيشيل حاجة، كمية حاجات مش عادية. تخيلوا ان ده كان رسم مبسط لكمية الافكار التلقائية اللي بتيجي لذهن الانسان في خلال 5 دقائق. رسم مبسط، كمية حاجات متشعبة لما نبص فيها مش عادية، حاجات كتيرة قوي وفي اتجاهات مختلفة. كله دي افكار تلقائية بتيجي في ذهن الانسان. التفكير التلقائي هو تفكير بنصف وعي. يعني ايه بنصف وعي؟ يعني مش وعي كامل، انا مش قاصد ان افكر في ده. فمثلا فكرة تلقائية ان ارفع ايدي الشمال، العب في الدبلة، احرك النضارة، كل دي افكار تلقائية. ابص على الارض، ابص فوق، دي افكار جايالي. مين بيتحرك بره، مين جوه، مين مسافر، مين رايح، افكار. كل الافكار دي الافكار التلقائية انا مش قاصد ان انا افكر فيها، عشان كده هي بنصف وعي. الافكار بتدور في اذهاننا طول اليوم. المخ البشري بينتج من 5 ل10 افكار في الثانية الواحدة. الثانية الواحدة فيها من 5 ل10 افكار تلقائية. الافكار دي منها افكار صغيرة وفي منها افكار كبيرة. ده معناه ايه؟ معناه انه الانسان بيفكر في 18,000 فكرة ل 36,000 فكرة جديدة في الساعة الواحدة. ممكن يكون عقلك بيفكر في 36,000 فكرة. هل يا ترى كل الأفكار دي مقصودة؟ هل يا ترى كل الأفكار دي ينفع أحللها وأتأكد منها وأدور على أصولها؟ لا خالص. دي أفكار كتيرة جدا بتهاجم فكري. بناء على إيه؟ بناء على كل حاجة، بناء على حالتي الجسدية، بناء على الحاجات اللي حواليا، بناء على الصور اللي أنا بشوفها، بناء على مدخلات جديدة من أشخاص أو أحداث أو مواقف. فالأفكار الكتيرة دي أنا مش بقعد أدور وراها، مش بقعد أحللها، عشان كده بنسميها أفكار تلقائية. ده مختلف تماما عن حاجة اسمها الأفكار المقصودة. الأفكار المقصودة بقى هي تفكير أكثر وعيا وتركيزا. أنا مركز وأنا واعي وقاصد أن أفكر في ده. فمثلا بفكر في كيفية صنع اللابتوب، أنا بفكر في ده، أنا واجهت فكر ده، وبناء عليه هدور وهبحث وهسأل وهقرأ وهمسك اللابتوب وأقلبه يمين وشمال علشان أعرف هو إزاي بيشتغل، إزاي ماشي، إزاي الصورة طالعة لي، وهكذا. فكرة مقصودة، فهو فكر واعي ومركز. كمان فكر خاضع للمنطق ومطابق للواقع. يعني الفكر المقصود هو فكر منطقي، ففي حاجات مبنية على حاجات. فأنا لو أنا بفكر أنا هدخل ابني المدرسة اللي في القاهرة ولا في اسكندرية، ده فكرة مقصودة. بناء على إيه هقرر؟ هبدأ أفكر هو إيه الأقرب ليه، إيه المستوى الأفضل ليه، إيه ميوله واتجاهاته، إيه طموحي أنا في ابني، وهكذا. فكر مقصود. الفكر المقصود كمان قابل للنقاش، يعني ينفع أناقشه، ينفع أحلله، ينفع أدور وراه، وهكذا.
رغم انه الفكر المقصود هو اللي احنا نفسنا نوصله، نفسنا نحول كل الافكار التلقائية او الجيد من الافكار التلقائية دي الى فكر مقصود، لكن الفكر المقصود الحقيقة بيشغل في يومنا نسبة قليلة قوي. ليه بقى؟ ليه احنا بنديله وقت قليل قوي في اليوم؟ لانه بيحتاج مجهود وطاقة كبيرة. فعلشان افكر في اي حاجة مقصودة زي اللابتوب، زي مدرسة ابني، ده بيحتاج مني طاقة، بيحتاج مني مجهود، محتاج مني بحث، محتاج مني تحليل، محتاج مني مناقشة. فده بياخد مني وقت ومجهود وطاقة كبيرة، وبالتالي بنحاول بقدر الامكان نتلاشاه. فاللي موجود عندنا اكتر هي الافكار التلقائية. سمات الافكار التلقائية، في كاتب كبير اسمه أرون بيك في كتابه العلاج المعرفي وصف الافكار التلقائية باربع اوصاف هم اللي بيورونا ايه الافكار التلقائية. اول حاجة قال اولا افكار محددة وليست مبهمة. الافكار التلقائية محددة، البلاط دي فكرة محددة، الإضاءة، الحيطة، اللابتوب، القميص، أفكار محددة حتى لو هي أفكار صغيرة قوي. هي أفكار محددة وليست مبهمة، أفكار ليها هدف، وكمان شديدة البساطة. يعني مين اللي حرك الكرسي من هنا لهنا؟ دي فكرة، الإجابة عليها فلان، خلصت الفكرة، خلص الموضوع، القصة كلها انتهت. فهي أفكار بسيطة ومحددة. الأفكار البسيطة والمحددة دي بتحرك الإنسان حركات بسيطة. فمثلا جه حد قعد جنبي، الحد ده معاه طفل، فكرة بسيطة هتجيلي هي إني لازم أدي مساحة للطفل عشان يقعد جنبي، أو لو في كرسي تاني قبالي هقوم من هنا واروح هناك. دي أفكار بسيطة، أفكار ينتج عليها حركة بسيطة، وممكن كمان حركات معتادة. يعني دبانة وقفت على وشي، فبعمل إيه؟ باشا محتاج أحللها، محتاج أدور ورا الفكرة، محتاج أقول مين اللي سلط الدبانة إنها تيجي تقف على وشي؟ لا خالص، ما بفكرش في ده. دي فكرة بسيطة، أنا ببدأ أتحرك أو بيبقى عندي ردود أفعال، رد فعل معتاد وبسيط وطبيعي تلقائي. دي كانت أول سمة عن الأفكار التلقائية. السمة الثانية أفكار مباشرة وليس بعد تفكير عميق. يعني أفكار تلقائية مش محتاجة خالص إن أنا أقعد أدور وراها أو أفكر فيها قبل ما أقول إن أنا فكرتي كذا. زي أنا رايح المدرسة، انتوا عارفين الناس اللي بتسوق مثلا، الناس اللي بتسوق بقى جوه فكرها طول الوقت طريقة السواقة. فلو جاي بص على اليمين لقى في المراية حد جاي من وراه، بيبدأ ياخد جنب. الموضوع ما خدش معاه تفكير عميق. الأفكار اللي بتجيلنا واحنا ماشيين، إن أشوت الطوبة اللي موجودة في الشارع، اني اطلع فوق الرصيف، دي كلها افكار تلقائيه بسيطه بعملها بشكل معتاد بدون تفكير عميق. مين اللي عمل الرصيف؟ ولو مشيت تحت الرصيف هيبقى شكلي احلى ولا فوق الرصيف؟ ما بحللش الموضوع، ما بفكرش فيه بنفس العمق مع الافكار المقصوده. السمه الثالثه افكار بتنشا كرد فعل الحدث. حد داس على رجلي فانا اتوجعت، الفكرة اللي عندي هي ايه؟ هعاتبه او هزقه او هاخد رجلي بعيد. رد فعل طبيعي بينتج عن حدث. ممكن كمان افكار تهاجمني لو انا عملت حاجة، مثلا اتأخرت عن الشغل بتاعي، اتأخرت عن المحاضرة. اول افكار تبدأ تهاجمني هو المدير بتاعي هيبقى منتظرني، انا ممكن اترفد، الناس هتقول عليا غير ملتزم، هيتخصم من مرتبي، مش هكون باخد الاجازه اللي انا عايزها. افكار افكار افكار، رغم انه ممكن يبقى الحدث غير كده. اروح الاقي ان الاغلب متاخرين، او اروح اقول سوري فيقولوا لي لا احنا عايزينك، احنا عارفين الطريق ده قد ايه زحمه، وهكذا.
لكن في افكار تلقائيه بتجيلي على طول كرد فعل عن حدث. ساعات بقى بيتحرك الانسان بناء على الافكار التلقائيه دي، ويتحرك حركات مش منتظمه وملهاش علاقه بالموضوع. يعني تبقى قلقان فتلاقي نفسك رايح جاي على التلاجة. ايه علاقه التلاجة بالقلق؟ ما تعرفش، بس انت رايح. دي افكار تلقائيه. مثلا بتتكلم في التليفون تلاقي نفسك ماسك ورقه وقلم وقاعد بتشخبط يمين وشمال، او بترسم خط مستقيم. حاجات تلقائيه، حاجات بتتعمل كرد فعل عن حدث. ساعات بتكون لها صله بالحدث ورد فعل منطقي، وساعات بيبقى رد فعل ملوش علاقه خالص بالحدث وغير منطقي. كله ده بينتج عن الافكار التلقائيه. فالافكار التلقائيه عامله زي الاعلانات اللي بتنط علينا اول ما نفتح الانترنت. تلاقي اعلان عن فيلا جديده وانت ما بتدورش على ده، اعلان عن ملابس سهره انت مش بتبحث عنه لكن داخلك. فالافكار التلقائيه عباره عن افكار بتنط علينا، بتقتحمنا بناء على احداث حوالينا لينا علاقه بيها او احداث ملناش علاقه بيها. السمه الرابعه في الافكار التلقائيه بنقبلها مباشره دون فحصها. الافكار دي بتدخل مش بدور قوي على هي منطقيه ولا لا، هي واقعيه ولا لا، هي هتكون ايجابيه لحياتي ولا لا. ده مش بدور فيه. ساعات كتيره بنقبلها رغم عدم صدقها. يعني معرفش كم حد من حضراتكم اول ما يشغل المروحه اول فكره تجيله كده تروح نط عليه ان الريش بتاعت المروحه دي هتطير، مش عارف وتطير ايه وتبهدل ايه افكار تلقائيه. ده واقعي؟ لا، ده هو ممكن اصلا المروحه دي بيبقى مقفول عليها بسلك قد كده مش هتطير، الريش مش هتطير، لكن فكره تلقائيه نطت عليا. الفكره دي ممكن تبقى ملهاش مصداقيه وملهاش واقعيه، لكنها افكار بتقتحمني على طول دون فحصها. مشكلتها ايه بقى؟ مشكلتها انها بتاثر على مزاجنا العام. يعني تخيل ان حضرتك كم الافكار اللي بتجيلك وانت واقف في اتوبيس زحمه والناس حواليك يمين وشمال. افكار فيها انت خايف على المحفظه، افكار فيها البلد وسوء النظام ومش عارف ايه، افكار فيها انه ليه الناس عندهم عربيات وانا راكب اتوبيس، وهكذا. كم الافكار اللي جايه لك كبيره جدا رغم ان انت متعود وانت اللي رايح واخد الاتوبيس، وممكن يبقى الاتوبيس موصلك قبل الشخص اللي رايح بالعربيه الخاصه بتاعته. لكن الافكار اللي جات لك دي كلها تفتكر ملهاش تاثير على مزاجك العام، على مودك؟ لا، بتاثر على مزاجنا وعلى مودنا، وبنلاقي ردود افعالنا في وقت من الاوقات عنيفه، وبعدين تيجي تسال ايه السبب؟ انت في حاجه مضايقاك؟ مش فاكر حاجه، مش فاكر حدث، مش فاكر انه حصل حاجه معينه هي اللي تستدعي ان حالتي النفسيه تبقى وحشه. ولكن كم الافكار اللي بتهاجمني كتير قوي بتاثر على مزاجي العام. عشان كده احنا محتاجين مراقبه للافكار التلقائيه بتاعتنا. انا هسيب لحضراتكم الجدول ده، جدول نفسي كل حد فينا يكون بيطبقه ويعمله في حياته. في الجدول ده اول خانه بتقول الموقف، الحدث. فالحدث وليكن ان 2 من اصحابي بيتكلموا عليا. بسأل نفسي في الحدث ده ايه هو الحدث؟ امتى اتكلموا عليا؟ مين هم الاشخاص اللي اتكلموا؟ فعندنا 3 اسئله في اول خانه: ماذا حدث؟ متى؟ ومن هم الاشخاص؟ تاني خانه ببدأ اقول بقى مشاعري لما عرفت انه حصل ده. مشاعري ايه؟ والدرجة بتاعتها ايه؟ درجة الشدة من 0 ل100. اقول شدة الصدمة دي كام؟ 60 70 80 وهكذا. بعدين الخانة اللي بعدها بيقول الافكار التلقائية اللي انا فكرت فيها قبل ما اعرف الحدث وبعد ما عرفت الحدث. ايه الافكار اللي جات لي؟ فانا لو انا قبل ما اعرف انه 2 اصحابي دول اتكلموا مع بعض عليا
كانت الفكره اللي جايه لي ان انا مش مقبول، ان انا شخص ملوش قيمه، انه في ناس كتيره شايفه ان انا ما بعرفش اقدم شيء ايجابي زي الباقيين. لو دي الافكار اللي كانت مهاجماني، اول ما هيحصل الحدث تفتكروا انا اتاثرت بالافكار اللي قبلها؟ طبعا. عشان كده مهم قوي ان اكتب افكاري قبل، واكتب افكاري بقى بعد ما حصل الحدث، بعد ما عرفت، فبكتب ده. وبعدين بقيم بقى الخانة الرابعة، طريقة التفكير الخاطئة. ايه من دول مظبوط وايه من دول غلط، مش حقيقي، مش واقعي، مش منطقي، او غلط لانه مش ايجابي، مش هيصب في مصلحتي، نتائجه هتبقى سلبية. الخانة الخامسة، افكار بديلة او خطط بديلة للتصرف، وده مهم قوي. هنا انا بحول الافكار التلقائية لافكار مقصودة. وبعدين الخانة الأخيرة بقول مشاعري لو أنا وصلت للأفكار البديلة الجيدة دي الإيجابية دي. فالجدول ده مهم جدا إن احنا نكون بنعمله، وإنه يكون بنراقب فيه نفسنا علشان نقدر ندير أفكارنا. عشان أصحح الأفكار التلقائية أنا محتاج أراقب أفكاري بالطريقة بتاعت الجدول دي، وأدور على فكرة بديلة. وده مش اعتباطا، ده مش هينفع يتم كده في يوم وليله، ده هياخد معانا وقت. يعني انا نفسي كل حد من حضراتكم سامع المحاضره دي انه ياخد الجدول ده وتكتب في كل يوم فكره واحده تلقائيه بناء على حدث. وبعدين الحدث احنا قلنا الاسئله اللي فيه، من اللي عملوا الحدث ده وما هو الحدث نفسه. وبعدين بكتب بقى الافكار التلقائيه اللي جات لي سواء قبل او بعد، وبكتب مشاعري وهكذا. لو عملت الجدول ده فانت محتاج تعمل على الاقل كل يوم فكره واحده. بعد اسبوع هيبقى عندك 7 افكار مبنيين على 7 احداث. ال7 افكار المبنيين على 7 احداث دول، تفتكر احنا بنعمل ايه؟ احنا قاعدين بندرب انفسنا ازاي ادير افكاري، ازاي ذهني ده يتجدد، ازاي الاحداث لما تيجي وتتكرر او احداث شبيهه مشتركه مع الاحداث السابقه في حاجات، انا اروح ماسك نفسي في وقتها، اعمل ضبط النفس وضبط الفكر في وقتها. الجزء الاولاني كنا بنتكلم على الافكار التلقائيه، هحكي مع حضراتكم خلال الجزء القليل اللي باقي على طرق التفكير الخاطئه اللي في اوقات كتيره قوي احنا بنفكر بيها. وعايز اقول لكم حاجه، للاسف انه مفيش حد فينا ما بيستخدمش كل الطرق دي. يعني كلنا بنفكر في اوقات بطرق افكار خاطئه، ولكن بنسب. فينا ناس بتستخدم طريقه بنسبه اعلى بكتير قوي من الناس الباقيه، لكن كلنا بنقع في الاخطاء دي. واحده من اهم طرق التفكير الخاطئه هي شخصنه الاحداث. فما تبقاش شخص موضوعي. لو حد قالك على فكره او على اقتراح انت قلته انه لا ده مش انسب حاجه، هتروح على طول واخد الموضوع على انه ده رفض مش للفكره، ده رفض لي انا كشخص، ده رفض لي انا، وبناء عليه انا ههاجم الشخص اللي رفض. ويلا بينا ندخل كاشخاص ضد بعض مش كافكار ضد بعض. ليه؟ لانه في اوقات كتير انا مش بعرف افصل نفسي على الاحداث، او بنسب الافكار وبحسها انها جزء لا يتجزأ مني كشخص ككيان. هي دي الازمه الكبيره. فانا لازم اكون مفرق بين انا كشخص وبين الافكار، الاقتراحات، الاراء. دي حاجه وانا كشخص حاجه. وخلي بالكم نحن في اوقات كتير قوي ارائنا نفسها بتتغير وانا نفس الشخص، وبالتالي ما ينفعش ان اخد الراي او الفكره او الاقتراح واقول ان هي جزء لا يتجزأ من كياني. فاول طريقه تفكير خاطئه هي شخصنه الاحداث. تاني طريقه تفكير خاطئه هي التفكير القطبي، يا ابيض يا اسود، يا يمين يا شمال، يا كل الناس امنه يا كل الناس مزيفين وبيمدوا ايديهم وغير امناء في الحاجات اللي بين ايديهم، وهكذا. يا اما اكون ناجح بنسبه 100% ولو خدت 95 ولا 92 ابقى فاشل.
فهو تفكير قطبي، تفكير كمالي، تفكير كمالي، كمالي، يميل الى الابيض والاسود. فيا اما انا كويس قوي يا اما انا فاشل قوي، يا اما بيحبني يا اما بيكرهني، يا اما مقبول يا اما مرفوض، يا اما بعرف واجيد عمل الحاجه وانا افضل واحد، يا اما ما بعرفش اعمل اي حاجه. طريقه تفكير تانية برضو خاطئه اسمها التعميم. فمثلا دخلت حضرتك في علاقه مع بنت ولقيت البنت دي مش امينه، او العكس حضرتك دخلت في علاقه مع شاب والشاب ده لقيته مش امين، خاين، فتروح على طول طالعين نقول كل الرجاله خاينين، كل الشباب مستهترين، مفيش حد بيشيل المسؤوليه، كل البنات متدلعين، كل البنات تفكيرهم كله منصب على الميك اب والمظاهر والاستمتاع والحاجات الخارجيه. او مثلا حد انا مرتبط بيه او حد صديق ليا وغلط غلطه او عمل حاجه انا ما كنتش متوقعها منه، اروح معمم بقى انه طول عمره ما بيعرفش يعمل الحاجه الفلانيه، طول عمره خايب، طول عمره فاشل، طول عمره خاين، وهكذا. التعميم، ودي طريقه تفكير خاطئه. ما فيش حاجه اسمها كل، ما فيش كل، ما فيش حاجه اسمها كل القسايطه مثلا بخلاء، كل اللي عايشين في مصر متألمين ومتضايقين، او كل اللي معاهم فلوس كتير دول جابوها من حاجات غير مشروعه. مفيش كل. طريقه كمان من التفكير السلبي. التفكير السلبي هو واحده من الطرق التفكير الخاطئه. التفكير السلبي هو ادور على اللي ناقص في الصوره، ادور على البقعه السوداء، ادور على الضعفات، ادور على الحاجات اللي مش موجوده. فممكن تبقى الصوره كامله وجميله وفيها حاجات كتيره قوي حلو، ما بصلهاش، انا ادور واقول الخط اللي تحت ده مهزوز، الوعظه جميله جدا لكن ارى الكلمه الفلانيه غلط، هو ده اللي عينيه جايباه. فاللي جاذب عيني واللي ببص عليه هو اني ايه اللي ناقص، ايه الضعيف، ايه الحاجه المهزوزه، ايه الحاجه اللي مش افضل حاجه. بالرغم منه في حاجات كتير قوي في الحدث او في الصوره بتبقى ايجابيه. التفكير السلبي ببص فقط على السلبيات، على الضعفات، على النواقص. واحده كمان من طرق التفكير الخاطئه هي التكبير والتصغير. يعني ايه؟ يا اما اكبر الموضوع قوي، مثلا واحده سلمت عليا في الجامعه وبصت لي بصت شمالها وهي بتسلم عليا، طريقه التفكير دي تقول لك يا نهار ابيض انتوا ما شفتوش بصت ازاي، اتعاملت ازاي، دي بتتعالى عليا، دي مش طايقاني. اكبر الموضوع جدا عشان نظره او عشان سلام او عشان قعده. او واحده عملت لي لايك على صوره انا منزلها على الفيسبوك، بتحبني، بتموت فيا، بتجري ورايا، وهكذا. دي التكبير. او التصغير، زي مثلا علينا امتحان بكره وما فتحناش ولا صفحه، فتلاقي حد يجي يقول لك ايه سهله بسيطه، ده انا هدخل احط البقين في لحظه هخلص الليل. كمان بيصغر من المسؤوليه. فطريقه التفكير دي يا اما بتكبر الاشياء رغم ان هي قيمتها اقل من كده، او بتصغر الاشياء وهي قيمتها اكبر من كده بكتير. في طريقه تفكير اخرى هي طريقه تفكير خاطئه اسمها التفكير الكارثي. التفكير الكارثي هو تفكير انه لو في حاجه حصلت غير معتاده اكيد اللي وراها كارثه، اكيد اللي وراها مصيبه. زي مثلا اخويا او اختي اتاخروا عن البيت للساعه 11، فتلاقي رحت رافع سماعه التليفون، يلا بينا نتصل بالاقسام، يلا بينا نتصل بالمستشفيات ندور عليهم راحوا فين. ده تفكير كارثي. هو في انا بتوقع الاسوأ، انه حصل حاجه مش عاديه، او انه اي ولد وبنت قاعدين مع بعض في الجامعه يبقى في بينهم حاجه غلط وبيتروحوا فين وبيعملوا ايه وحاجات كده. تفكير كارثي بيدي حجم للموضوع اكبر بكتير منه، ودايما هذا الحجم رايح ناحيه الكوارث، المصايب،
واحدة كمان من طرق التفكير الخاطئة اسمها قراءة الأفكار. مشكلة الطريقة دي ايه؟ انه انا بتعامل مع ناس ومتخيل ان انا قادر اقرأ افكارهم، اتوقع ايه اللي جواهم، هم بيفكروا ازاي وهم قصدهم ايه، وبخمن ده، وبيبقى ردود افعالي بناء على تخميناتي مش بناء على اللي هم بيعملوه او التصرف اللي هم بيقدموه ليا. فانا بتصرف معاهم وبتعامل معاهم بناء على افكاري انا اللي خمنتها عنهم، مش بناء على اللي هم اعلنوه عن نفسهم. واحده من طرق التفكير الخاطئه اسمها الوجوب المطلق. لازم، ده تلاقيه شخص طول الوقت بيقولك لازم كده. عشان يبقى قسيس ونقول عليه قسيس لازم يبقى لابس بدله وحاطط اللياقه البيضاء وكمان ماسك كتاب مقدس، رايح حتى لو رايح مثلا للسوق لازم يبقى ماسك كده. فلازم هو ده الشكل بتاعه، لازم يتصرف بالطريقه الفلانيه. فالقسيس مثلا ما يعبرش عن احتياجه، البنت ما تضحكش بصوت عالي، لازم يبقى صوتها واطي. الولد لازم يبقى في البيت قبل الساعة 10. الأم لازم تعمل لبنتها ولابنها أكل في ال3 وجبات حتى لو كل واحد فيهم ليه ذوقه الخاص. فلازم طريقة تفكير خاطئة وهي لازم أو الوجوب المطلق. الحقيقة كل الطرق دي هي طرق خاطئة في التفكير. عشان كده الجدول اللي كنت عطيه لحضراتكم، من فضلك راقب أفكارك، عشان أفكارك دي هتصبح أفعال. في مقولة بتقول كده وهي دي اللي هختم بيها مع حضراتكم: راقب أفكارك لأنها ستصبح أفعال، راقب أفعالك لأنها ستصبح عادات، راقب عاداتك لأنها ستصبح طباعا، راقب طباعك لأنها ستصبح مصيرك من البداية في إيد أفكارك. الموضوع كله في الذهن.